أخواتك وبناتك ضيوف. فتح مخك، مو ضيوف عندك فترة ويمشون يروحون لبيوتهم. منهم؟ أخواتك وبناتك، المرة بنتك وأختك ضيوف عندك فترة. إذا أحسنت تعاملهم وأكرمتهم يروحون من بيوتهم الحقيقية ويمدحونك، يشوفون الناس إكرامك لضيفك. طيب. شبعانين، ما نقصهم شيء، مؤدبين، محترمين. أنت كولد من ضيف، أنت هنا تصير بعدين خواتك إذا كبرت يقومون يسيرن عليك وبناتك يسيرن عليك. إذا صرت حبيب لهن تفهم علي. أنا ما ميز بينكم يا عبود. أنت أحيانا تقول ليه تراعي خواتي وأنا ما تراعيني. أنت ولد رجل، هن بنات. زين فترة والله يسر لهن ويمشي. ليه يمشي؟ يتزوجين، هذا حال الدنيا. هي أنا هسبه. لا ها وش تبي شيء ولا خلاص؟ مسوي لهم حفلة. حفلة متى؟ تسوي لأخواتك حفلة؟ شنو تأثرت إن نبي نعرس؟ الجمعة الجاية. بغى يبتي إن نبي نعرس. اسمع، طبعا عبد الله تروح حساس يعني. الجمعة الجاية. لا احتفال نسويه إذا كملنا 300,000. زين؟ فهمت كلامي أنت الحين؟ تدري ليش أنا عاملهن يعني؟ أنت أقول لك أنت رجل، تعاملي معك يختلف. ضيفات. ضيفات، كثر الله خيرك.